كنبدا نصورها باقا شي حاجة. أنا رئيس جمعية الروابط التاريخية، وحضرنا اليوم رفقة مجموعة ديال التلاميذ والأولاد ديال منطقة المعارف ديالنا لحضور هذا الحفل البهيج ديال الاحتفال الأيام المفتوحة ل 69 سنة على تأسيس الأمن الوطني. وحنا جد سعداء بالتواجد ديالنا في هذا الحفل صراحة، اللي من خلاله كيتقربوا الوليدات العناصر الأمن ومختلف الاوراش اللي كاينه هنا، وهي فرصة اننا باش نقربوا اكثر الامن ديالنا. وصراحة بادره اللي محمودة، كنشكر جميع القائمين والساهرين على هذا الحفل هذا، ونتمنوا انها تكون في جميع المدن المغربية باش نقربوا اكثر من هذا الحفل هذا. وبالمناسبة كنشكر جميع القائمين والناس ديال العمالة الدار البيضاء انفا والسلطة المحلية اللي اهلت الوليدات انهم يشاركوا معنا في هذا الاجواء ديال المعرض. كيفاش فعلا الاجواء ديال المعرض هي اجواء رائعة، كاين واحد الابتسامة دائمة، كاين واحد الترحيب، كاين واحد شرح مبسط للاطفال على جميع مختلف الاعمار ديالهم، وهذا حاجة اللي بصراحة كتخلينا نحسوا بواحد الامن وبواحد الراحة امام هذا العمل الجبار صراحة. رسالة، نعم رسالة، هو انني كندعو لجميع المغاربة يستغلوا الفرصة باش يجيو يشوفوا هذه الاوراش اللي صراحة تثلج القلب وتحسسنا باننا فعلا في بلاد الامن والامان، وهنيئا لنا بهذا الامن وبهذا الطاقم هذا. حنا جينا من المدينة ديال الدار البيضاء، جينا باش نحضروا هذا l'événement اللي كاين هنايا، l'événement اللي زوين، فهمتي، تقدر تستافد فيه. تعرف هنايا جينا كنشرفوا مدرسه ديال فاطمة الزهراء مر السلطان، وفهمتيني وجاو كاع. هو المعرض الصراحة التنظيم اللي زوين، وكل ما كانش اللي معرض اللي زعما اللي عيان ولا شي حاجة ما يجيش هاد الكثرة ديال الناس. كما كتشوف راه كاين راه بزاف ديال الناس اللي حاضرين معنا في هذا المعرض هذا. انا جيت مؤطر، يعني راه كلشي بخير وعلى خير، الدراري محترمين القوانين، كل كيدخل كيشوف شي حاجة كياخذ التصاورات، يعني هادشي كلشي الحمد لله دايز زوين. وهذا المعرض ما كرهناش يتعاود في اي زعما ديال اي خدمة، ماشي غير القانون ولا شي حاجة، يكونوا شي معارض ديال بحال هادو اللي زوينين. الرسالة ديال المديرية العامة كنبغي نشكرهم، هذه اول حاجة اللي قدموا لنا هاد l'événement، وكنبغي نشكر الثانوية ديال فاطمة الزهراء اللي هي اللي قدمت لنا هاد الخدمة باش نجيو. كنبغي نشكر كاع الاساتذة اللي وفقوا لنا هاد الشيء، وكاع اللي حاضرين، وكاع اي واحد كاين هنايا اللي قدم شي حاجة كنبغيو نشكروه. وتحية لصاحبي وخويا، والله يسهل عليك. حنا اليوم جينا من خلال المدرسة ديالنا، نظمنا هذه الرحلة ثانوية فاطمة الزهراء. صراحة تجربه زوينة، اول مرة نكتشفوا نتعرفوا على شحال داك الشيء حنا ما عارفينهاش، الشرطة العلمية وداك الشيء، وحنا فخورين جد جد بالامن الوطني ديالنا. وصافي. الامور اللي عجباتك انت كديري دواره، شنو الامور اللي عجباتك؟ التنظيم والطريقة كيفاش دايرة، وكل حاجة كيشرحوها لينا. شحال من حاجة عرفناها ما كناش عارفينها تعرفنا عليها، النقود، ال passeport، مسرح الجريمة، كيفاش كيتعرفوا على داكشي. الصراحة كنشكرهم بزاف على هاد الرحلة اللي نظموا لينا، وشكرا لكم نتوما. انا علاء كنقرا في كامل. اول حاجة كنشكر السي جلالة الملك محمد السادس والسي الحموشي على التنظيم وعلى هذا المتحف الجميل، وفرحانين بزاف حيت كنشوفوا الدولة ديالنا غاده في التقدم، ومكرهناش نشوفوا مدينة. اول مرة كتجي لهاد المعرض؟ اول مرة كنجي لهاد المعرض. كيفاش جاتك التجربة؟ صراحة كانت زوينة، وشفنا التقدم ديال البلاد وفرحنا ليه بزاف، وما كرهناش نبقاو ديما نشوفوا بحال هاد الشيء هذا. شنو هما البلايص اللي عجبوك؟ الحاجات اللي عجبوك؟ عجبتني ال partie ديال الفرقة ديال التدخل وديال حماية الاطفال. كن فرحانين بزاف حيت غادي نعرفوا واحد النقص في مستوى الجريمة، وهادشي زوين بزاف وشكرا بزاف. الصراط اللي كتشوفوه هو الرجال الوطني ونساء الوطني، خيول اسبانيا الروسية. الفيديوهات المغربي اليوم.